وازاي تنظف الرئة بتاعتك بطرق طبيعية بعيدا عن اي ادوية. اللي هقولكوا عليه في الفيديو ده طرق طبيعية واكلات طبيعية ومشروبات بعيدة كل البعد عن الادوية، هتخلي كل البلغم اللي في الرئة يطلع بسهولة وتنظف الرئة كويس. اول حاجة الترطيب، ودي طرق طبيعية لتخفيف احتقان الصدر، زي مثلا انك تاخد شاور سخن بمية دافية او في بخار مية يكون دافي. الهواء الرطب هيقلل من حدة الكحة. تاني حاجة عسل النحل. العسل ليه خصائص مضادة لبعض الميكروبات اللي بتصيب الجهاز التنفسي، وكمان بيهدي الكحة. فجرب تخلط معلقة عسل بالشاي مثلا، بس خلي بالك ان العسل ممنوع للاطفال اللي عمرهم اقل من سنة، لان ده بيكون فيه خطر اصابة بمرض اسمه بوتيوريزم. تالت حاجة الكركم. الكركم مضاد قوي جدا للالتهاب، وكمان مضاد للميكروبات، وبيساعد على التخلص من المخاط. هتستخدمه ازاي؟ هتجيب نص معلقة كركم تحطها على كوباية مية سخنة وتسيبها من 4 ل5 دقايق، وبدل ما تضيف سكر ضيف معلقة عسل نحل علشان يحسن من الطعم شوية، وكمان العسل هيهدي معاك الكحة. رابع حاجة زيت النعناع أو زيت الكافور. هتجيب زيت النعناع ده أو زيت الكافور وتحط 2 أو 3 منه على كوب ماء ساخن وتستنشق البخار اللي طالع منه. خامس حاجة انك تزود على الاكل الثوم والبصل والفلفل الحار، بس لو انت عندك مشاكل زي ارتجاع المريء او القولون العصبي او اضطرابات الجهاز الهضمي عموما بلاش الحل ده. سادس حاجة وهي حاجة مهمة جدا، الزعتر. الزعتر ليه دور مهم في ان هو مذيب للبلغم، وكمان مضاد للبكتيريا اللي بتسبب البلغم ده، وكمان بيقلل التهاب الجهاز التنفسي وبالتالي بيقلل انتاج مخاط جديد. هتجيب كوب ماء مغلي وتضيف عليه معلقة من اوراق الزعتر وتسيبه من 5 ل10 دقايق وتشرب منه 3 مرات في اليوم. اخر حاجة اوراق اللبلاب، دي بتفك المخاط السميك وبتهدي الكحة جدا، وكمان مضادة للبكتيريا. برضو طريقة الاستخدام بتاعته نفس طريقة استخدام اوراق الزعتر، وفي منه ادوية خلاصة اوراق اللبلاب في الصيدلية ومعروفة ومشهورة جدا. اهم حاجة ان لو بسبب البلغم ده حصل ضيق في التنفس او كان البلغم لونه اخضر او مصاحب بدم، لازم تروح بسرعة للدكتور علشان يفحص حالتك.